عويطه قال الحسن الثاني والله تنفرحك ونفرح المغاربة بميداليه العام الجاي، والحسن الثاني يقول واحد الحاجة تبوش المغاربة. اشت في 83 العداء ديالنا سعيد عويطه غادي يتلاقى ملكنا الحسن الثاني الله يرحمه. والحاجة اللي صدمت سعيد عويطه ان الاسئلة ديال ملكنا كانت ذكية بزاف، تيسولوا في التكتيك ديال الجرا، شي طرق باش يحقق الارقام القياسية. المهم ملكنا ديك النهار وعويطه كانوا فرحانين بزاف، حيت عويطه كان يلاه ربح جوج ميداليات في واحد المسابقة تقامت في كازا، والحسن الثاني ما قداه فرحه، تيقولوا تبارك الله عليك والله الا فرحتينا بهذوك جوج ميداليات وانت ما فخرات المغرب. وعويطه مالو كيدويلو في حاجة اخرى، تيدويلو على المسابقة اللي غادي تنظم العام الجاي، والحسن الثاني تيقول ولا وخلينا بعدا غنفرحوا بهادي بعدا. عويطه تيقول له سمعني يا votre majesté، اللي فات مات، دابا خصنا نفكروا في الجاي. المهم الحسن الثاني غادي يقول له الا بديتي كتوعدني من دابا راه ما غاديش يكون عندك الاختيار، خاصك تربحها. وسعيد عويطه قبل التحدي ومشى للالعاب الاولمبية العام الجاي وفعلا دا الميداليه. والحسن الثاني غادي يقول العالم ولا كيعرف المغرب بسبب نوال المتوكل وسعيد عويطه اكثر مني انا.